في يوم من الأيام كانت رقية ماشية مع مامتها في الشارع، وفجأة سمعت صوت قطة جاي من جنب الشجرة. بصت رقية كويس، لقت قطة صغيرة قاعدة تحت الشجرة وشكلها جعانة وحرانة. رقية قالت لمامتها: ماما، القطة دي شكلها تعبانة، ممكن نساعدها؟ مامتها ابتسمت وقالت: طبعا يا رقية، النبي صلى الله عليه وسلم وصى بالرفق بالحيوانات. جابت رقية ومامتها شوية أكل ولبن للقطة وحطته في طبق صغير، والقطة قربت وأكلت بسرعة وهي مبسوطة. رقية مسحت على ظهر القطة بلطف وقالت: أنا مبسوطة إني ساعدتها. مامتها قالت لها: الرفق بالحيوان بيعلمنا الرحمة، وكل كائن حي له حق علينا. ومن اليوم ده بقت رقية دايما تشوف الحيوانات في الشارع بعين مختلفة، وتفتكر ان الرحمة مش بس للإنسان لكن لكل مخلوق ربنا خلقه. استنوا كل أسبوع قصة جديدة من نفس